بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. तुम करबला من نور عين المصطفى هذه الشعوب إذا تروم هداها. هي بنت من، هي زوج من، هي أم من، نسب المسيح بنى لمريم مسيرة بقيت على طول المدى ذكرى، والمجد يشرق من ثلاث مطالع في مهد فاطمة فما أعلاها. هي أسوة للأمهات وقدوة يترسم القمر المنير خطاها. جعلت من الصبر الجميل غذاءها ورأت رضا الزوج الكريم رضاها. هي بنت من هي زوج من، هي أم من
لا يداني في الفخار أباها. هي ومضة من نور عين المصطفى، هذه الشعوب إذا تروه هداها. هي بنت من؟ هي زوج من؟ هي أم من؟ نسب المسيح بنى لمريم مسيرة بقيت على طول المدى ذكراها. والمجد يشرق من 3 مطالع في مهد فاطمة فما أعلاها. هي أسوة للأمهات وقدوة، يترسم القمر المنير خطاها. جعلت من الصبر الجميل فداءها، ورأت رضا الزوج الكريم رضاها. هي بنت